سي هذا عبود هشام، je le cite، نعرفو وصبرت عليه بزاف. نعرفو سي عبود هشام هذا دخل la sécurité militaire بالشيتا، يهز الخبار تاع les étudiants. Et je le dis، انت تهز الخبار تاع les étudiants وسكت عليك بزاف انا parce que j'étais dégoûté. Mon épouse m'a dit روح روح تشوفه ويهضر على الصحراء الغربيه، يهضر على ال budget تاع الصحراويين مساكن. وقالت لي واحد اخر actionné هذا نورالك، وواحد اخر عنده تلفزيون او جاي il est actionné، وواحد اخر عينيه زرق مدخلوه يصرف، وواحد اخر. Ils sont 17 ou 18 qui sont payés par المخابرات. طلعتهم ليا. نهضر لك على السيد هذايا المنسق هذا. هذا دخل كان يقرا وقت بومدين في l'université، دخل la sécurité militaire بهزان الشلامه، يعني يعس les étudiants. Il s'est retrouvé في مجلة الجيش parce que peut-être il est passé par l'institut تاع ال journalisme. في 86 في قسنطينه ناضت المظاهرات في قسنطينه، نوفمبر 86، في سطيف وفي قسنطينه. Mais في قسنطينه c'était il y avait deux morts، 200 jeunes، 204 jeunes arrêtés à la suite تاع la grève، تبعا لاضراب عمال عين السماره. جماعة قسنطينه، اذا كان كذب تقولوا لي. هذا السيد هذا في 86 الجزائريين يموتوا. هذا وهذا il était كان يخدم في 80 باش يهز الخبار حتى في ال printemps berbère. Il était mobilisation générale في 80، mobilisation générale تاع المخابرات في 80 وفي 86. هذا سمعت به السيد هذا، سمعت به هذا السيد. Il y avait واحد فتحي حاكم la sécurité militaire، bureau régional، في les arrestations اللي اريتيو فيها مقرن اذيك العربي، واريتيو فيها جماعة عنابة، جماعة كونستانتين كيما كشيد، واحد de l'ENTV، un médecin de تيزي وزو، علي يحيى عبد النور، le couple نقاش. سمعت به. قيل ما قيل. وذات مرة قلت انايا مع الديمقراطية شفتو هو كلفو بتشين بالاصيل، كلفو بتشين بالاصيل، بتشين مو باربو تاع قسنطينة، d'accord، هو اللي حكم قسنطينة، d'accord. يخبطوا جوية ما بين عين مليله والقراح، فك la piste جماعة عين مليله هذيك، sais pas si elle existe، il y avait une route يخبطوا في باربوات تاع قسنطينه، باربوات ومعاهم قيدوم يضرب. واحد الخطرة هذاك بن سعد قال لقيدوم، قال له ماذا تفعلوا معهم؟ Qu'est-ce que vous faites avec ces gens؟ هذا كان الشيات تاع بتشين، حكم له الاصيل. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé. هذا لعبها شاوي وكان خالد نزار شاوي. لازم تفهم علاش تقابض مع خالد نزار. في وقت واحد اسمه بوعالية كان في l'aviation، je pense commandant ولا lieutenant-colonel، اللي داروا بتشين رزقه. هذا ما ادري كيفاش توقع a été arrêté ici exactement. عبد الكريم بجاجه تاع les archives، oui، il a été arrêté عبد الكريم بجاجه، mais داوهم Fort Flatters. ثم بتشين كان قائد الناحية العسكرية الرابعة. لك حنا نسيب مهري هو اللي حاكم المخابرات. 86 نوفمبر 86 انا كنت نساطر بالحجر مع واحد في جنان الزيتون. هذا ثم سي هذا فلان هذا يمكن ديت شو ويبعثوه للسيتيف، من ديت وين راح للسيتيف دار un autre journal، خاطر ما عنده un clan ضد بتشين. Ce clan-là s'appelait خالد نزار توفيق and co. خالد نزار et خالد نزار، vous savez que il est rattaché لجماعة l'ami الاول تاع خالد نزار c'est العربي بالخير، l'ami الاول تاعو هذا، parce que هما من تاع فرنسا، d'accord. بتشين لعبها مش كيف mais هذا طاح ذاك مع خالد نزار المرة الاولى. هذا قال لي وحده ويتصل بك واحد عبد، قلت له شو عبود هذاك اللي كان الحكم الاصيل؟ Oui. انا كنت نكتب في ال Matin، نكتب في ال Matin ساعات، نكتب في ال Matin، في La Tribune un peu، من بعد ما عميار، هذوما اللي كتبت فيهم à peu près. من Matin، l'Algérie républicaine، ال Matin، ال Matin خلصني، ديما يخلصني كثر خيره. Avant de quitter 93 بديت نخمم déjà début 93 نروح، ولكن في 92 93 ولا 94 ولا l'essentiel انا خرجت ورجعت. Je gardais toujours le poste. كنت في la ولايه، كنت ندير في la ولايه. يتصل بيا سي عبود هشام هذا، اتصلت بيا وقلت لي باللي راني je souffre parce que je suis persécuté par بتشي، كاش ما كاين تعاونونا publicité. Je n'ai jamais طلبت حاجة انا من الوالي هذاك، سكنه لولدي. انا j'avais une femme et un enfant وما عنديش سكنه. عطاو الناس كل، ما عطاونيش انا، parce que الولي يستنى باش نطلبو وما طلبتوش، وخرجت بلا سكنه ورحت، j'ai quitté l'Algérie. ما عنديش انا سكن. انا حشمت روحي، حشمت روحي ورحت للوالي، رحت له يقادرني، على بالي voulait que ça. Je n'ai jamais demandé. قلت له بركة وكاين واحد السيد هكا مسكين كيما قال لي سي زويمي راك ديرنا من مشاكل بتشينا ومع زروال وما عمليش انا ولا وسموه ولا sais pas qu'est-ce qui s'est passé, parce que je suis sorti, suis rentré, d'accord, je suis resté 3 mois ولا 4 mois à peu près. Ensuite, j'ai encore continué, j'ai retourné, d'accord. قال لي او بتشين او ولدي، قلت له non, monsieur le wali, s'il vous plaît بركه. Le matin محمد بن شيكو، au temps de محمد بن شيكو et au temps de قبل ما يقتلوه، من بعد كي ذاك 93 je me suis arrêté, voilà. Mais كنت في ذاك، كنت je pense واحد الاخت هنايا وسيلة سي صابر اللي à Genève، هذا اللي journaliste, mais elle était à Alger, j'étais pas à Alger. انا جبت له ال publicité، جبت له beaucoup de publicité عن بالك، و je me rappelle حتى les entreprises عن بالك، حتى les وكانوا خايفين كاش ما يكون رد الفعل. Malheureusement, ça a passé. سي هذا عبود هشام هذا يكتب على انا رحت, ça y est, je me suis installé، يكتب على les généraux un livre. قلت انا فربما السيد هذا فحل وتغير كيما هكا، نبعث له، قلت انا نعرضوها à peu près يدير محاضره، يعني ما فيهاش. بعثت له un message انا، قلت له est-ce que vous êtes انت يا اخي démocrate républicain؟ قال لي oui, bien sûr. هو كلش démocrate républicain, islamiste، ذاك مرتزقة كيما هكا. شوف ما يسيب حتى شيء، صحونا كل فيها هو. OK، من بعد قال لي واحد à Montréal، قال لي attention، قال لي il est en contact avec الشروق وفيك، وقال لي non seulement avec الشروق، قال لي il est retourné en contact avec le même العربي بالخير اللي هو كان يهدر عليه. واش قال عليه؟ قال بلي راهو هو اللي كسر الباب تاع بوضياف كي بوضياف راح لعنابه. جبدت روحي انا كي كنت نهدر في المغاربيه، حكمت، هزيت، درته، ومن بعد شفته ذاك، وزاد من بعد كيفاش دخل ودار علاقات مع ال commandant هذاك عز الدين، الكولونيل عز الدين ولا colonel je sais pas quoi توفيق ولا un colonel qui s'en chargeait de la presse في المغاربيه، او شاهد هدر لي، قال لي كما قال عبود. قلت له انا يا شوف سي محمد، ما تهدرليش على عبود هذا. قلتها له face فلوس، قلت له ما تهدرليش عليه. OK, et je peux aller loin، نهضر ما ندخلش في البيضه، شكون اللي قايد اللي كان اسمه القايد هذاك اللي كان يضرب الناس بال Caravache ويخدموا عنده، وهو اللي كان يقول الواحد يقول له ينحي له القمح، يقول له بنتك هذيك قداش عمرها؟ يقول له 16 سنه، يقول له جيبها تخدم عند المراة pour la violer، ويعطي لهم البصله والكسرة اللي يخدموا عنده النهار كامل. ما نهدرش عليه هذا، خلي, ce n'est pas le sujet، ما نروحش فيه وسموه. نهدر على هذا السيد هدر لي عليه، قلت له لا، وانا je voulais jamais assister في المغاربية كي يكون حاضر هذا. مع هذاك يعيط لي انا واحد اسمه رضا كان معاه كي حل امل TV، باش نقول لكم الحقيقه، كي حل امل TV عيط لي واحد اسمه رضا وبالحياه، قال لي سي العربي وراسك يعني كانت تتدخل معانا كي تجي لفرنسا وكيما هكا. لا، قال لي المرة الاولى سي العربي est-ce que ça يعني كاينه une réunion في جنيف نبعثوا لك billet d'avion كيما هكا في وجهه. قلت له سي رضا، انا يا نحترمه رضا، الحق كان معايا بالخير، هو واحد اسمه محمد. قلت له سي رضا، انا كي انا لازم نعرف هذاك، وكي نحب نجي نجيب صوارد malgré que هذاك السوق ما حبش، ولكن جبنا وقيلا شهر ونص حنا نهضروا، قال لي تشارك معنا امل TV، وراني قلت لعبود، قال ما عندي حتى مشكل معاه انا كيما هكا. انا j'avais cru que تعدل الحق، j'avais pas une idée بلي امل TV financée par le Maroc. في jamais de la vie كنت حاط اسمه يبعث لي، قلت له ولدي non هذه كيما هكا. Mais en fin de compte كي رحت لفرنسا تلقيت رضا وتلقيت عبدو سمار. Bon, عبدو سمار انا نعرف كيما هكا، mais c'est pas le sujet تاعنا. عبدو سمار je n'adhère pas. الحوايج ان عبدو سمار méchant ولا يعني vu هكا برك كيما، mais la stratégie، المخطط في la tête تاع عبود هشام، la stratégie de destruction في la tête تاع عبود هشام. رحت انا الامل تيفي، دخلت لقيت عبود هشام هذا ولقيت كيما هكا ça va. دخلنا، يعني انا انسان نكريتيكي النظام، نكريتيكي في اطار جزائري. J'ai vérifié الحاضرين، c'est des Algériens. Déjà لقيت un avocat de Tébessa qui était persécuté. الناس اللي كنت معاهم جزائريين ولاد بلادي ذم، و je vérifie انا لو اسمه. C'est pas le problème, le débat en lui-même ما كان حتى مشكله، je n'ai pas de problème parce que les sujets qu'on a traités, c'est après que يعني غلطت غلطه هذه. ومحسوب قلت انا كيفاش يعني انت كان عندك la discipline هذه مع السيد هذا ورحت. J'ai su par la suite que Amel TV était financée par le Maroc. Amel TV, la télévision Amel TV était financée par le Maroc. عطاو له حتى pour faire un salon. Je me rappelle أنا il avait un problème de TriCaster هذاك اسمه ولا je sais pas comment ça s'appelle. Genre de truc qui reconvertit le truc. كان le Skype business، Skype خاطي Skype personnel. كاين genre de machine يسموها talk show à peu près qui reconvertissent un petit peu, qui reçoivent un petit peu pour reconvertir في الاخر. عندهم genre de poste. هذه l'essentiel, c'est difficile à expliquer. Déjà انايا كي رحت للمغاربيه on a réglé certains problèmes avec les messieurs qui sont chargés de ça. Donc واحد الخطره c'est un Américain يعلمني وانا على بالي اني نزلت في الجبل في القرط انا، bon, c'est correct, mais à peu près j'avais notion. قال لي رضا on a un problème de recevoir les Skype. هذا ما كان parce qu'ils recevaient le Messenger ويحطوه en virtuel audio et puis transmettaient avec la photo بركه كيما هكا، mais n'avaient pas le contact direct. C'était quoi? هو déjà هو حابس في ال حلو ما ورس خويا اسلام مشني مع هذا السيد، ما نحبش نهضر، يعني ما دار لي حتى شيء هذا بزاف. كل واحد في قدره رزق، ما نحبش نهضر معاه يعني عليه ولا ما هضر عليا، ماني على لي معلومات ما هذاك. كل واحد كيما ما نعرفوش، يعني باش نقول لك حاجه، الله يسهل على كل انسان. Je veux pas que نهضر عليه ولا نهضر على السيد هذا اللي نعرفه هذا. Et puis انا par la suite عرفتها بلي راهي امل تي في. امل تي في، pourquoi امل تي في حبست؟ Parce que le résultat حسب les Marocains ما كاينش concluant. Non seulement, mais الجزائر دخلت فرنسا contre المغاربيه، contre امل تي في، تحبست امل تي في. هو il avait quelque chose en Suisse pour la financer, d'accord, parce que هي ça passait pas par المغاربه، وعندهم deux ولا trois associations, c'est des bras تاع المخابرات. هي ماشي ال bras تاع المخابرات، مديريه التوثيق والدراسات، d'accord. Ils font ça حتى مع l'association اللي في وجده اللي قاعده تدير هي في محاضرات اللي فيها واحد البغل كيما هكا، واحد الغبي كيما هكا ساكن ثم في المروك وقاعد يدير. لا عليه، c'est correct. هذه هي القصه. مالا امل تي في، j'ai su par la suite qu'il était اسمه ما c'est correct. Donc هذا السيد هذا حبسوا له la chaîne تاعو، حبسوا له la chaîne تاعو. السيد هذا qu'est-ce qu'il fait? السيد هذا المخابرات المغربيه، المغرب قبل كان يصرف بزاف مع ال lobbyisme américain pour attaquer l'Algérie, parce que المغرب واحد ما يقول لي النظام. Le problème تاع المغرب في الصحراء parce que c'était décidé. سي كريم هذا في اسكتلندا، اذا كنت تبعث لي بركه l'archive تاع كيسنجر، je vais l'archive تاع كيسنجر تاع 72 73 اللي خرجته département d'État pour l'utiliser, pour voir exactement. هذا السيد تفاهم مع الجزائر على انه الشعب هذا، non seulement كان الشعب هذا لازم له تقرير المصير، لان في الحقيقه الصحراء الغربيه لم تنتمي ابدا الى المغرب ابدا. قالت له la France ازرب ازرب احكم هذاك parce que الجنرال فرانكو راهو مريض. OK, elle a fait des pressions sur l'Espagne. قالت له كيفاش يدير؟ لازم يدخل موريتانيا معاه. خي هكا يا جماعه. Non seulement في l'archive، نلقوا في l'archive عقاب جدنا الحلوف من حيز، عقاب جدنا الحلوف من حيز، نقول لك عندها 500 سنه. فما بالكم انه le 7 juillet، يومين بعد استقلالنا، يضرب صفصاف du côté de بني ونيف. La dépêche تاع l'AFP موجوده، راهي موجوده وراهي موجوده. وزاد اتاكينا على تندوف alors que فرنسا قسمت ودارت كيما هكا و y avait pas de قسمت ودارت، c'était défini، ودالنا الاراضي في 1845 لاننا كنا نفوتوا ملويه. C'est امل تي في. دركا qu'est-ce qui se passe؟ دركا هذا عطاولو ال passeport marocain والجنسيه المغربيه، donc il n'a pas le droit de parler de nous، d'accord؟ il n'a pas le droit. واش يدير هو؟ المهمة تاعو، المهمة تاعو ان المخابرات المغربية واحد الايامات دارت ce qu'on appelle opération extrême. opération extrême، ça veut pas dire que النظام تاعنا التافه هذايا اللي كان ما على بالوش، parce que على مصالحه كيما هكا يبعث لي انايا زيتوني تاع لاراندي يمثل الصحراء الغربية في واشنطن. c'est lui le coupable، النظام تاعنا اللي رخصنا، c'est lui. كي كان المروك هذايا، المروك دار pression على العربية السعودية باش يجي الملك فهد يتمسخر بالشادلي، وندير معاه هنايا، ندير معاه الملك الحسن الثاني، اقسم بالله نديرها مع بليس وما نديرهاش معاه، ويهفهم في 91 ويفرضوا على جماعة البوليزاريو ويحبسوا الحرب alors qu'ils étaient en position de force. جماعة البوليزاريو ils étaient en position de force، كانوا يفلقوا جدو. واش تقدر انت في 2000 كيلومتر على زوز يقسموهم لك ب des petits groupes، deux ou trois يحموك؟ il ne pouvait pas supporter. اه il a un passeport marocain، il ne pouvait pas supporter ça. عقبوها الجزائر، وقال الحسن الثاني ندير انا référendum، و référendum في صالحه. تلي انت علاش ندير معك référendum؟ تذهبون مع المغرب وتستقلون، خاطياتك الارض. الهم تاع الجزائر هما اللي وصلوا للندبه هذه. يا بدا حسن بوعد، شوف كل واحد يتفنن لك هكا. نحبس في انا مازال لي trois vidéos، كان لقيتوني في اليوتيوب هذا trois vidéos، ونروح نحكم هذاك، je vais sortir mon enfant، نروحو نحوسو ولا هذاك كيما هكا، ولا نروح كش ما nettoyer بلاصه، ولا نروح متطوع مع المسنين، OK، نخدم خدمة ونروح بالي مرتاح ولا السوق هذا. les armes تاع بوليزاريو حبسوهم. واش يدير تاع الحسن الثاني؟ il contacte les Israéliens، parce que les Israéliens قالوا له il faut gagner un intermède، il pouvait pas établir حيط هذايا والحرب. يقول في الوقت هذاك السعودية سلكت له toutes les، السعوديه سلكت له الحيط كامل، ensuite les installations électroniques نتاعو. يا سي محمد، الارض خاطي تاعو ودارت في اطار complot على الجزائر، parce que nous concerne، لان فقط في الوقت هذاك جيسكار ديستان اللي نافق بومدين بالزياره، نافقوا في 75، في 74 قبل ما يدخل الصحراء الغربيه، دخل في نوفمبر، نافقوا. جيسكار ديستان قال il faut contenir l'Algérie، لابد من احتواء الجزائر. غاضتهم الجزائر كي استقلت كيما هكا، لازم احتواء الجزائر، لان منفذ على الجزائر عبر دولة paillasson، كما نقول احنا croupion، un État croupion، يعطي للجزائر منفذ على المحيط الاطلسي، وبالتالي يعطي للجزائر افكار. c'était le même exemple تاع بن غوريون وايلات، c'était le même exemple تاع بن غوريون وايلات، mais بن غوريون ربح مصر وربح الاردن ودار منفذ على ايلات. حنا on n'avait pas ça، parce que مع المروك حنا مش عندنا حتى عداوة معاه، au contraire الناس تشهد بلي راهو on était prêt à partager tout معاهم، لان كي استقلت الجزائر le premier pays اللي زاروه هذاك c'est bien المغرب، en l'honneur تاع محمد الخامس، زيغود يوسف، baptisé زيغود يوسف بمناسبة بعث محمد الخامس ل l'exil، اللي ما هدر عليه حتى واحد ثم، ما هدر عليه حتى واحد. ولكن كي داروا هاك الغلطة ذيك ندبوا لنا، au même temps ما سكتوشهم عقاب l'Algérie. eh ben je vais vous donner quelque chose. تيغنتورين، l'attaque تاع تيغنتورين elle était télécommandée à partir d'où؟ Qui avait le téléphone؟ مع من كان يهدر هذاك السيد؟ يهدر مع un Mauritanien à Kidal qui était agent de المخابرات المغربيه. le monsieur اللي كان يهدر بالتليفون مع من كان يهدر؟ اللي عنده الثورية والجزائر لم تفعل، احتجت فقط، بعثت السفير تاعها، لم تفعل، ما قدشتش هذاك تاع المخابرات، عساته وجبدت جدو الحلوف من كيدال وجابته نتاع الوكالة الموريتانيه للاخبار، il était l'agent تاع شو اسمه. l'opération était téléguidée de من كيدال، من مالي، Ifoghas، quelque chose comme ça. Non. Tiguentourine, le plan marocain était celui-là. Non seulement ça, البابور تاع الجزائر في الامريكان. نكذبوا على بعضنا. يقول علينا حنا في 2005 كي جاو الهفه هذا تاع بوتفليقه، عندهم حق، اللي ما عنده حتى علاقة بالبلاد هذيا. راحوا ليبيراو les prisonniers وما سقسوش على les prisonniers صحراوي اللي لحوهم فيما فرق بلادهم. يا حقار، بلادهم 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 هذوما تاع الصحراء. واش يقولوا درك؟ C'était pas la faute du DRS. Il se peut. C'était un problème entre l'état-major et DRS en même temps في l'opération. Je ne peux pas vous dire qui est le général, j'avais un général cousin quand même. Je ne peux pas te dire ton nom quand même. على بالنا باش، على بالنا c'est presque هما في بعضهم باش يخربوها، باش واحد ينحي واحد، لانه ثم القايد صالح قدام بوتفليقه هاي توفيق. هذا ما كان واش يهمهم هما، ولكن le plan اللي كان يديريجي في les terroristes، اللي كان يديريجي فيهم، comment des terroristes هذاك peuvent contourner tout ça ويدوروا ويعرفوا la place exactement؟ C'était شكون اللي يعاونهم؟ شكون اللي يديريجي فيهم؟ كيفاش يديروا هذيك كل ذلك ما تشوفهمش؟ كيفاش le prédateur تاع comment se fait-il ما شافوهمش à ce moment-là؟ كي تخلطت بيناتهم، les Américains حبسوا ال renseignement، ما نعطوكمش ال renseignement، لان الجزائر طلبت طائرات بدون طيار Predator. قال لهم les Américains، دخل ال lobby israélien، قال لهم ما تبيعوش، ما باعوا لهمش. Mais les Américains نوعا ما داروا un bémol، قالوا les Algériens on s'en charge du renseignement. C'est ce que les Predator كانوا يسيرفوليو من النيجر. Pourquoi ils n'ont pas survolé في الايامات هذيك؟ Est-ce que الاخرين مشاو في الليل؟ Est-ce qu'il y avait. Mais l'essentiel, il y avait un État derrière eux, c'était pas un groupe. C'était pas un groupe, ماشي un groupe. C'était un État derrière. خليني من بيناتهم باش واحد ينحي واحد ومن بعد، لان فلربما الجنرال توفيق وخالد نزار وتواتي يضحكوا على القايد صالح، encore qu'il a eu des problèmes هذاك cité par ربراب. ربراب على بالي منين جابها، وقلنا ربراب ما تهضرش الهضره، c'est pour cela بقى يستنى في ربراب حتى لحو في الحبس، لان ربراب كي يهضر الهضرة هذيك بلي القايد صالح tel a fait tel، الواحد immigré a fait tel، donc خاف ربراب لا يدخل، قال له الهامل الارواح برك ادخل، لان الهامل فرحوا على القايد صالح، ولان الهامل déjà بعث الهامل بن عم ولا خوه في مدير العام للجمارك في عنابه باش يعس، باش يديروا فاميلة القايد. شوي الاخر القايد كان اقوى منهم. علاش؟ مد عنده الصوارد، هو مول l'état-major، هو اللي شري صافي. شكون شري؟ قلت لهم الامارات شكون اللي عنده الصوارد باش يشري؟ من الذي دراهم يشري؟ قال لهم انا رئيس الاركان، تعال اذا نحن معك. Et puis الامارات بلوكات فرنسا، بلوكات هذاك، بلوكات كلش، بلوكات هذاك كيما هكا، il a pu mettre général توفيق en prison. نرجعوا للسيد هذا، نرجعوا للسيد هذا. À un moment donné leur plan c'est مش à un moment donné درك، à un moment donné c'est frapper l'Algérie. ونقول l'Algérie مش النظام، le problème du Maroc c'est l'Algérie et son peuple. لازم له يكون en suprématie، لان المروك يخمم كيما اسرائيل حتى في les techniques تاع فيسبوك pour bloquer وكيف يرزع، لانه بعث des jeunes en stage en Israël au moment اسرائيل تقام بالغزه، l'affaire des 400، pour les techniques. C'est pour cela تلقاهم actifs، هاو يعسك، هاو واش دير، وهذاك ما عندهمش، وهذوك وجزيرة البنان، وهذاك على بالو بيا قد نلبس la peinture tellement، وتلقاهم عندنا حنا بزاف على عندهم. الجزائريين نوعا ما حابين يديروا كيما هكا، كي ريبيتيو DGC واحد التفاهات ما يعرفوش كيما هما يخير لك حوايج. ولكن l'avantage تاع المغرب عنده des Algériens درك، c'est sa plus grande force، عنده des Algériens. Le problème تاعو c'est que نوعا ما يخليك تطاحن في الثكنه، يخليك تطاحن في الثكنه. تطاحن في الثكنه انك تنقل الحوار الى الثكنه وتستدعي الجنود حتى البسطاء الى مواقع التواصل الاجتماعي، اللي ما كانش حتى في امريكا، هذا ممنوع. Tu n'es pas obligé، تقدر تصور روحك في الفيسبوك جندي بجيرك مع اصحابك، y a aucun problème، mais n'y a pas d'interaction، c'est interdit une interaction. Donc نقلوا لهم اسمه، لان فقط la méthode extrême تاع le Maroc c'est provoquer une mutinerie لداخل، encore c'est discréditer. C'est discréditer البوليزاريو والصحراء الغربية auprès des Algériens كل يوم، لان الالم الكبير نتاع المغرب هو الان البوليزاريو. Il est عنده زوز مشاكل. المشكل الاول c'est الصحراء الغربيه، تهلكوا لان يضربوا فيه وما يقدرش هو bien sûr. 2000 قداش كيلومتر، 2200 كيلومتر هكا والدور، وهو يفرز على كيما هكا، ها هو يصرفقوا. ما تشوفوش des hélicoptères تجيب الموت، la fois passée ils ont ramené des morts. Donc جند الناس باش ce qu'on appelle discréditer le Polisario au niveau de اسمه، لان بالنسبة لهم هما، خاصة مديرية التوثيق والدراسات اللي هي تشرف على le bureau marocain Maroco-American Policy تاع for Policy، المركز الامريكي للسياسة اللي في واشنطن، وتشرف على مركز في بلجيكا المغربي، شافت باللي ان الصرفان اللي داروه، المصروف اللي داروه نتاع 33 مليون دولار في 7 سنوات في ال lobbyisme، هاو مع السيناتور روبيو، هاو مع السيناتور بياراتس، هاو مع دام روبنز تاع نيويورك تايمز، هاي الجزائر كيما هكا، هاو بولوم صاحب كلينتون قال باللي الجزائر والبوليزاريو يديروا الارهاب وكيما هكا. Tout ça n'a pas fonctionné parce que في الامريكان كاينه ce qu'on appelle حاجة اللي يسموها ce qu'on appelle les limites. Il y a des limites عند les Américains concernant la relation بين الجزائر وهما les Américains، quel que soit يكون النظام، même يكون هذا ترامب يستعرف المغرب الصحراء، بصح il peut pas sur avis du Pentagone dépasser des lignes، لان الجزائر بالنسبة لهم وبالنسبة حتى لاوروبا عندها سبع دول، وان الماء الامريكان a toujours évité ce qu'on appelle l'arc de déstabilisation، l'arc d'instabilité، l'arc de l'instabilité، قوس الاستقرار، لانه فقط يهاجم في الصين. ولذلك طاروا ان واحد الايامات خرجت هذيك تاع compter ses amis، عد اصدقائك، والجزائر قالوا لها باللي ما لازمش تشملوك. قال لهم les Algériens بيعونا انتم، ما قدروش يبيعوا لهم. هما مش هم غاضبين نوعا مع الجزائر، غاضبين عليها غير في ال vote برك، مش هي ذي. ولكن les Américains عندهم une ligne. Ce n'est pas le même comportement في مصر، ce n'est pas le même comportement dans le lointain في العراق par rapport à اسرائيل، والعراق راح يدير النووي كله، لان مصر في ال giron تاع اسرائيل. واحد الايام غضبت الامريكان من السيسي، ولكن دخلت اسرائيل، لان السيسي قال نروح للروس، دخلت اسرائيل. اسرائيل protège l'Égypte. Ce n'est pas le même نفس الحوض. احنا في حوض نوعا ما، لان l'avantage نتاعنا دولة كبيره، d'accord، c'est l'arme تاعنا، d'accord. Faut pas s'imaginer حوايج اخرين. Le Maroc ما دار حتى شيء. يقدر هو فايتنا علاقة تاريخية ويكذب، وحنا اعترفنا وذاك، وكي هيلاري كلينتون تجي يلبسوا لها القفطان في الرباط والطاجين و je sais pas، ويجيب لها le président du Congrès international juif في الرباط ويقول له المغرب متسامح و les Algériens antisémites، ويروحوا l'AIPAC يسلموا لهم على صبابتهم في واشنطن دي سي في 2013. هاي الجزائر واش دير؟ حتى اللي يقول لهم l'AIPAC علاه ما تروحوش directement لاسرائيل، d'accord. Mais donc la technique c'est quoi؟ La technique c'est كي تشوفوا واحد كيما زيطوط اللي هو ما يكونش يقبض لانه عنده سواردو، est-ce que يروح par maladresse؟ كي تشوفوا زيطوط وجماعته، مش النظام هنا ما يهفنيش. درك تشوفوا les vidéos اللي نطاكي فيها النظام، يعني جاي برك باش نبلوكي الهضره. انا je veux évoluer en indépendance، هذه راني هابل هك en indépendance. On va voir la question تاع النظام، il y en a deux، درك تشوفوا واش ندير فيها. واحد الايامات امريكا وفرنسا اعطت اوامر للجزائر في الداخل في مالي، اولا انتم تقبلوا الولايات تاعكم، ونوضوا واحد الحس كبير، ويدخل علينا سي زيتوت ويقول باللي ça y est جنود جزائريين استقروا في هومبيري، هومبيري وقيل جنوب مالي، presque قريب بوركينا فاسو، لان هناك قاعدة فرنسيه. اتضح انه في علاقة مع واحد في جامعه الرباط، و le site اللي جابوها في بريطانيا، ووجدنا اسم. Ce qui m'intrigue، qu'est-ce qu'il faisait مراد هنا في le site هذاك، qui est un site rattaché à une compagnie. Le cas تاع علاش الجزائر راح تخرج، دارت علاه الجزائر هذيا دارت يخرج جيشها على الحدود؟ لانه هما مع les Américains à peu près كانوا يعطوا لهم ال renseignement، خاصة حبسوا عليهم واحد الايامات في 2013 اثر تينغنتورين، خافوا وحبسوا عليهم لانها كثرت دعايات على ال DRS انهم قتلوا ارهابيين في تونس ولقاو التليفون تاع الجنرال توفيق. لا علينا، لا علينا. ولكن. Ils ont défini avec les Américains que الخطر كي تروح فرنسا، وهضروها مع l'URSS، لان نلقوا شنقريحه راح للروس فك الوقت كان تهدد فيه فرنسا باش تخرج من مالي، وكان contact تاع واحد منهم وعندي التصويره تاعو. Attendez, attendez. هما ils ont informé les Américains, ils ont informé les Russes. فرنسا واحد الايامات طلعت كيما قالت نجبد، ولات تراجعت شوية لانها كي وقع كيما هكا زاد تراجعت، لانها فرنسا ساعات تضعف ساعات لا. دركا ولات راح تسبيري بلي يوكرين راح تحبس، هي طلعت le son بعد ومن بعد تولي تتراجع. ولكن ils ont établi ça. هما ils ont négocié مع الامريكان comme ils ont négocié مع الروس. الروس je ne sais pas qu'est-ce qu'ils voulaient. الروس peut-être عندهم je ne sais pas qu'est-ce qu'ils ont demandé de l'URSS, mais هما قالوا بلي راهو ال danger نتاع لي تاع هذاك c'est 300 كيلومتر على الحدود المالية و100 الى 120 كيلومتر على الحدود النيجيريه. C'est le danger extrême. هذا تاع موريتانيا وما يقدرش لانه يطلع يتحرق في تنزروفت راح يجي. C'est وين كاين la fournaise هذيك، وين الحدود الجزائرية دير كيما هكا، parce que ثم هذيك بلاصة accessible, d'accord? كي يجيني من هنا du côté كيما هكا راح يجي يتشوى du côté تاع التوارق. Donc هما تاع الجزائر يمدوا de temps en temps التوارق تاع ليبيا، donc يعاونوا كيما هكا، والاخرين عندهم rapport. Donc تقدروا تقولوا l'expérience تاع تيغنتورين نوعا ما ils ont gagné le cœur نتاع هذوك الجماعة تاع التوارق. تونس هاو ذاك، mais اللي قالوا باللي راهو العسكر تاع الجزائر رايح المالي، c'est bien le Maroc, repris par Zitout. Zitout a répété plusieurs fois. Ce n'est pas parce que هو ذاك, mais il a répété plusieurs fois. Ce sont ces gens-là اللي يهضروا على الكازارنا. سمعوني مليح، يهضروا على الكازارنا. هذوما الناس هذوما يهضروا على الكازارنا. سمحوا لي je n'ai pas trouvé هذاك, mais je vous promets que نحطها في الفيسبوك. تبعوا الفيسبوك برك، نحطها في الفيسبوك. السيد هذا ال budget تاع الصحراء الغربيه، يروح يطاكيو في الصحراء الغربيه، والضبع هذاك اللي معاه اللي اسمه انور مالك. Le problème نتاعهم انور مالك هذاك وهذا اخرين، درك نهضر عليهم كل. اما درك راح عطاو التلفزيون اللي جاية هذيك اللي marocaine، لانها نوعا ما بديل على امل تي في، بديل لان الشخص اللي يديرها شوية مقنع وقاعد يلم في الناس كل. بصح il a un point toujours qu'il répète، هما فتح الحدود والصحراء الغربيه. يقدر même يجبد les manifestations تاع المروك، parce que في les négociations تاعهم: monsieur, moi je suis libre, vous avez juste بركة الصحراء الغربية وفتح الحدود، انا راني نحطهم ونسيرهم كل يوم نهضر عليه باش ما يفيقوش بيه حنا. C'était l'exemple d'Amel TV, mais le plus engagé معاهم، الطماع الكبير، c'est اسمه انور مالك. Le plus grand طماع هذاك اللي اسمه انور مالك، c'est le plus grand طماع هذاك. تصوروا شو على ام يبيع امه ب4 دور، يبيعها ب4 دور. هذاك السيد هذاك كان يخدم على المخابرات السعوديه، سلك فيه عن طريق جمعيه، وكان يخدم على المخابرات الاماراتية عن يتسلك فيه. والسيد هذا اللي اسمه انور مالك que je cite راح لتركيا مرة ولعبها لنا تخزن في l'aéroport، وذاك المخابرات حابة تديه، ما راحش passeport algérien. ماذا يفعل القنصل المغربي ولا هذاك الموظف تاع القنصليه المغربية معاك سي هذاك في اسطنبول؟ لماذا اتى؟ كيفاش دخلت انت لتركيا étant donné تركيا نظام ديكتاتوري والجزائر نظام ديكتاتوري؟ الجزائر نظام ديكتاتوري، تركيا عندهم علاقات، والجزائر عندها مع الديكتاتوريين كل علاقات. C'est pour cela الامارات سلمت المدير سوناتراك ولد قدور، رغم ان ولد قدور ما دخلش passeport algérien، دخل passeport français. Donc les Algériens طولت شويه، les Algériens داروا des pressions على فرنسا، داروا des pressions. فرنسا était complice في تسليم ولد قدور، parce que كنت دخل ال passeport marocain ولا passeport britannique, surtout امريكا ما تلعبش معاهم، ما تلعبش معاه الامريكا. الامريكا التسليم وفق الدستور الامريكي، حتى l'élaboration du dossier Interpol, il obéit aux critères تاع les Américains بشروطهم. Donc فرنسا سمحت في ولد قدور parce que فرنسا لازم لها الجزائر. علاه لازم لها الجزائر؟ لان فرنسا في البنك المركزي تاعها يوجد احتياط الصرف تاعها كله. علاه tout ce qui bouge؟ راني هدرت على ثلاثة، راني هدرت على ثلاثة، زوج صح، هدرت على deux tout، هدرت على deux اسي فريد، deux، راني في deux ومازالوا لي 2 سمانه الجاية ونقفل السوق. C'est correct؟ Je peux؟ قول لي tu peux ولا لا؟ انور مالك هذاك خدم مع المخابرات السعوديه، كان يتكلف بايران ويدير محاضرات، mais il avait un lien avec les Turcs. انور مالك avait un lien مع les Turcs. وقتها غضبوا منه les Turcs، غضبوا منه في قضية شقجقجي. شقجقجي اللي قتلوه، شقجقجي شوية بين دخل كيما هكا، صح هو il a nuancé هكا او يطلس لانه منافق de nature. قالوا لي ضربوا هو من الشريعة ولاية تبسه، قالوا لي طرحوا ابو جرب السلطاني مليحة فيك. هذا وين ابو جرب السلطاني كان مع حجز هذاك، كان تستعملوا المخابرات السعودية والمخابرات الاماراتيه. Il avait beaucoup d'argent parce qu'il s'est acheté quelque chose en France ودخلت فيه السوق هذا تاع ولا متمرن. انا je me rappelle d'un Algérien كانت تسلك فيه المخابرات السعودية عن طريق مؤسسة الحرمين، بعثوه لتنزانيا، لا بعثوه لزنزبار، تنزانيا، هاو ثم قاعد يدير في الدعوة ومخابرات، parce que الاخرى السعودية الانطلاق تاع واحد الارهابي اللي ضربها في بدران ولا في du côté، il y avait une explosion، il habitait في la région de la Tanzanie، زنزبار. Donc بعثت جزائري وتروح الدنيا وتجي الدنيا وتروح الدنيا وتجي الدنيا ويوقع le 11 سبتمبر، تسلمه المخابرات السعودية وتديه للمالاوي وكان القاعدة العسكرية تاع la CIA باش تهزهم وتديهم السجن في افغانستان. نفس العملية وقعت مع الجزائريين اللي راحوا للكوسوفو، OK، راحوا يدافعوا على وش اسمها لي، على بوسنيا. بقاو ثم، في واحد اسمه بومدين déjà بقاو ثم. كي وقع ال 11 سبتمبر سلمتهم حكومة البوسنة لامريكا ووجدوا انفسهم في غوانتانامو. شفتوا les Algériens زيواش؟ هذاك السيد اللي بعثوه للمالاوي داوه لافغانستان، mais هو il avait un passeport tunisien trafiqué، il était considéré comme un Tunisien. Donc في تسريحه في اطار ce qu'on appelle la rendition، RENDITION، donc باش يسلموهم les gouvernements تاعهم جابوه لتونس. اتضح كي وصل الحبط لتونس، قالوا له توانسة انت منين؟ ضربوه وظهر هو قال لهم انا جزائري، رجعوه لافغانستان. Je peux donner son nom لان كتب عليه باير وهو دار شهاده. هذاك السيد هذاك يرجعوه من بعد الجزائر، c'est le seul اللي هبطوه. تاتي طائره للجزائر ليلا وتضعه، يتلقوه تاع العسكر، يتلقوه تاع ال DRS. ما نعطيك حتى فرصة، عمبالك واش اللي عجبني ما يعطيك يوقف عليكم واحد الباب، عمبالك ما نعطيك حتى فرصة. واش كيما يديروا les Américains، يحقرك ويروح بالك غير ما تطيحش في الوضعية هذه. ما نعطيك حتى فرصة باش تهدر هنا، باش تهدر هنا ما تهدريش الماك حاجة اخرى وراسك. Je veux pas parler de، je veux parler des gens dont je suis sûr aujourd'hui اللي داروا ال budget تاع البوليزاريو. هذا واش راح نقول خويا. هذاك donc هذاك السيد هذاك جابته la CIA. CIA كانت كرات des avions partout، اللي تحب تقتلو تديه الاردن ومصر ولا المغرب. المغرب عندهم un centre، d'accord؟ المغرب je ne sais pas، je suis pas sûr s'il l'a tué، mais يعذب، mais مصر والاردن طراف. Déjà بوش قال ils ont pris un autre chemin، certains ont pris un autre chemin، on les a envoyés، ils ont pris un autre chemin. قضاوهم مساكن الكل هذوك اللي اسمه لا حقوق الانسان لا والو. مع مصر هي spécialiste في l'exécution. جابوه، جاوه تاع ال DRS، داروا له يمكن بحث، يقول هو باللي راهم سيبوه في الليل في بير خادم، une voiture شيبات. يقول باللي راهم شراو لي قش وعطاوني سوارد و j'ai bien mangé، j'étais traité très bien، واحد ما كيما هكا، c'est ce qu'il a déclaré. هذا انور مالك هذا صافي واحد الايامات راح للمغرب، هو راح للمغرب وقال لهم عندي اخبار. هو شوف، عطاو له 4000 اورو، هرب لفرنسا، يحوسوا عليه تاع المغرب. Est-ce que دركا كوانساوه وصوروهم وقاعدين يطلبون ال maximum؟ Possible، possible، possible. ولكن هو راح قبل المغرب، ولكن هو او كان يحاضر في وجده في اطار واحد l'association اللي هي un bras تاع la DGED، des études et de la documentation، la direction générale des études de la documentation، qu'on voit à Washington DC، qu'on voit en Belgique، d'accord؟ يحاضر. وش هو هذاك؟ هذاك كل يوم 18 حصه، 19 حصة على الصحراء الغربيه. حنا في الحراك سي محمد، حنا في التغيير بين الجزائريين. واش دخل الصحراء الغربيه؟ علاه يا اخي؟ انتم قلتوا مدنية مش عسكريه، رغم ان هذا الكلام يصب في الاسلاميين، لا علينا. ولكن لماذا الحراك ليس مدني ومش عسكري؟ ما دخل العسكريين؟ ما دخل بن حليمه؟ تروحوا تغرب ولد الناس وتدوه لاسبانيا وتجيبوا المروك باش يهدر معاه. النظام ما يليقش. علاه تغروا بن حليمه؟ علاه؟ انسان vulnérable. قال سي محمد اسكت، ارواح تسكت، وخليتوه وعادوا يلعبوا به حتى جاباتو الجزائر. علاه غريتو بلوخر هذاك؟ Parce que vous avez voulu d'une part faire des opposants à partir des militaires، رغم أن الحراك مدني وليس عسكري. ما دخلوا الجيش، ما دخلوا les soldats في الحراك. وتقالت من المرة اللي قلنا attention جماعة، لأنكم فقط المخطط تاعكم يحب يعرف le Maroc، qu'est-ce qu'il y avait là où il y a un militaire، et c'est pour cela روح من روح من روح من روح من ودخلتهم المخابرات في بعضها. وساعة ساعة تليفوني المرت واحد تقول له راجلك وبات البارح مع فاتحة الرنفه. هاد الخدايم تاع المخابرات هذوك، كيما المخابرات تاع ليبيا والمخابرات. Mais واش دخل les militaires فيها؟ L'opération militaire بدات من المروك. لماذا تتكلم على الثكنه؟ تكلم لي على جنرال يقول لي سرق دجاجة نسميه. هذا هدر. انا عندي برنامج باش نبدل البلاد. هذا خطر علينا و comment déjà يطيح بالعقل. ما نبدلوش روحنا للخلا، نبدلوه روحنا للخلا. C'est pour cela لازم لك اسمه. ما دخل les militaires نهضر عليهم انا؟ ما دخل les militaires؟ علاه les militaires تاع المروك احسن منا؟ Les militaires تاع مصر ما يجوعوا سي محمد. Les militaires تاع مصر وفي اماكن يجبدوا الحشيش ويطيبوه يغالوه. علاه؟ على بالنا ديكتاتورية. ما دخل les militaires؟ انت ما تشوفش روحك رخيص؟ انا اغير بلدي عن طريق المغرب، la Suisse. احنا ما على بالناش هذا. Est-ce que نهضر فيها هضره صواب ولا لا؟ Est-ce que c'est la Suisse à côté de nous؟ Un roi qui se fait baiser، حاشاكم، un roi قبل ما يدير مرته هربت عليه، ما عملش تخزنت. La pédophilie، الولاد صغار، toutes les maladies. 14 مليون ولا 15 مليون امي سي محمد. او انا نغير بلدي على المروك في صحراء خاطيته. واش من كانت عنده قوة هو؟ Il était zéro. واش كان يتحرك مع الجزائر هو؟ قال لك ان هذا المملكة كانت وين؟ كانت في السما السابع تاعك. دركا واش يهضروا؟ سمعوها مليح. كنت تسمعوا لي حاجة تقدروا تقولوا لي كذاب وديروا عليا فيديو. انا بنيت حيط في راسي. حيط هذا واش فيه؟ كاين النظام من وكاين الجزائر من. OK، انا راني نخدم للجزائر اللي فيها الشهداء والشعب تاعنا والاهل تاعنا. Je me suis toujours comporté comme ça، je n'ai aucune référence في النظام هذا، d'autant plus ان ما يقول لي حتى شي شنقريح هذا، لان l'état-major بعد في حد ذاته نعرفوا كيفاش تتكون، نعرفوا كيفاه تكون l'état-major في حد ذاته. Donc شكرا لكم، نتمنى نتلاقوا في فرصة قادمة. استودعكم الله التي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.